السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غادي نديرو لا غرامير الوحدة الثالثة الأسبوعان الأول والثاني الصفحتان 64 65. عنوان الدرس لا كومباريزون المقارنة. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. La première phrase. Les arbres sont longs comme des géants. الأشجار طويلة مثل عمالقة. Dans ce champ, في هذا الحقل, il y a plus de marguerites que de coquelicots. يعني في هذا الحقل يعني كاينه المارغريت هما ازهار الاقحوان. يعني الازهار ديال الاقحوان اكثر من شقائق النعمان. Comment sont les arbres? La première question, comment sont les arbres? يعني كيف هي الاشجار؟ غادي نجاوبوا من انطلاقا من الجمله الاولى. Les arbres sont longs comme des géants. اذا غادي نجاوبوا les arbres sont longs comme des géants. Les arbres sont longs طويلة. هاد جي والاس ديال لون ما كنطقوهمش، كنقولوا لون. ما هاد جي والاس ما كنطقوهمش. comme des géants. comme des géants. Point. La deuxième question. Dans ce champ, في هذا الحقل, y a-t-il la même quantité de coquelicots que de marguerites؟ يعني قال لك في هذا الحقل واش كاينه نفس الكميه ديال لي كوكليكو ديال شقائق النعمان بحال لي مارغريت بحال الاقحوان. واش نفس الكميه اللي كاينه ديال شقائق النعمان هي ديال ازهار الاقحوان؟ بطبيعه الحال لا، لان شنو عندي il y a plus de marguerites que de coquelicots. يعني هادو كثر، يعني الاقحوان اكثر من شقائق النعمان. دونك y a-t-il la même quantité؟ واش نفس الكميه؟ non non il y a plus de marguerites هنايا هاد بلوس هادي منين كتكون لاصقه فيها يعني فقط غادي نعطي امثله، اما دو او لا كو. بلوس دو ولا بلوس كو كنطق هاد الاس هادي مارغريت. يعني هادو من بين الحالات اللي كنطق فيها هاد الاس ديال بلوس. بلوس دو مارغريت هنايا خاصني او، هنا خاصني او عاد، وهنايا هاد الاو هادي كان خصني نديرها هنايا مارغريت. غادي ندير الاو وعاد الاو وعاد الاو، خربقتها غادي نمسحها ونعاودها. اذا غادي نكملو مارغريت كو دو كوكليكو. Point. La question numéro 3. Écris les expressions qui t'ont permis de répondre. اكتب العبارات التي مكنتك من الإجابة. العبارات اللي مكنتنا من الإجابة باش نجاوبو هي كوم اللي في الجملة الأولى. عندنا كوم مثل، يعني هنايا عرفت كيفاش دايرين هاد لي زاربغ طوالين بحال عمالقة. في الجملة الثانية بلوس دو. إذن هذه هي العبارات اللي مكنتنا باش نجاوبو. دونك لي زيكسبرسيون كي مون بيرمي دو ريبوندر، إلا بغينا نديرو يعني نجاوبو إجابة أكثر دقة، لي زيكسبرسيون أو نديرو نكتبوهم نيشان. لي زيكسبرسيون كي مون بيرمي، اللي مكنوني باش نجاوب، qui m'ont permis de répondre sont دو بوين. وغادي ندير شنو هما العبارات اللي هما كوم اللي كاينه في لا بروميير فراز اي بلوس دو.
هاد ملي كتكون عندنا المقارنه بلس ملي كتكون من موراها دو كنطقوها بلس ملي كتكون من موراها كو لاصقه فيها هي كنطقو الاس. بلس دو يعني هاديا كنهضر على المقارنه فقط. À quoi ces expressions servent-elles؟ يعني هاد العبارات هادي كوم و بلس دو لاش كيصلحوا لينا؟ كيصلحوا لينا باش نقارنوا بطبيعه الحال. كنقارن كنقول كوم مثل بلس دو يعني اكثر من. Donc ces expressions servent à comparer. Ces expressions يعني هاد العبارات servent لاش كيصلحوا لينا؟ كيصلحوا باش نقارنوا. servent à comparer. Point. Je manipule et je réfléchis. Je relève dans la liste suivante استخرج من اللائحة التالية اللي هي هذه les expressions qui servent à exprimer la comparaison. les expressions العبارات qui servent التي تمكننا من التعبير عن المقارنة. à exprimer la comparaison. la comparaison هي المقارنة. إذن عندنا غادي نختاروا من بين هاد العبارات التالية العبارات اللي كتمكننا باش نقارنوا. دابور في البداية هذه ما عندها حتى شي علاقة بالمقارنة. كوم إذن هذه كنقارن كنقول كوم مثل بحال يعني كنقارن شي حاجة مع شي حاجة كنقول هذه بحال هذه كوم يعني كنقارن ما بين جوج الحاجات ولا ما بين ثلاث أشياء وكنقول بحالها. اي و ما عندها حتى شي علاقه بالمقارنه. لو موان الاقل. لو موان يعني هذه كتعبر لي على المقارنه. لو موان بحال دابا كنقول لو موان رابيد الاقل سرعه. لو موان. مي ولكن لا يعني ولكن ما عندها حتى شي علاقه بالمقارنه. عندنا بلوس كو اذا هذه اكثر من يعني هنايا كنقارن بلس عندنا كو. الوغ اذا ما عندها حتى شي علاقه بالمقارنه. موان كو اقل من. موان كو بحال كنقول par exemple le car est moins rapide que la voiture par exemple. عندنا autant que يعني بقدر. autant que حتى هذه كنقارن كتعني لي المقارنه. autant que. دونك اذا ما عندها حتى شي علاقه بالمقارنه. لو بلس هنا هذه لو بلس هي الاكثر حتى هنا كنقارن لو بلس. هاد لو بلس منين كيكون من منها مثلا شي ادجيكتيف ما كنطقش هاد الاس هادي. باغ اكزومبل لو بلو رابيد ما كنطقش الاس كنقول لو بلو رابيد. عندنا سودا يعني فجأة ما عندها حتى شي علاقة بالمقارنة. هادو هما العبارات اللي كنستعملهم فقط من هاد اللي هنايا اللي اختارينا هادو هما اللي كنستعملهم للمقارنة اللي كيعبروا لي على المقارنة. La deuxième question, je complète le tableau suivant par les expressions de comparaison relevées. يعني أتمم الجدول التالي بعبارات المقارنة التي استخرجناها. هذه اللي كتبناها هنايا غادي نكتبوها. إذن عندي إما égalité تساوي، supériorité يعني بحال علو الشأن أو لا أكثر، infériorité يعني شأن أقل، infériorité inférieur يعني جاية من inférieur أصغر من بحال هكذايا، supériorité جاية من supérieur أكثر من أو أكبر من. égalité هنايا قلنا التساوي. إذا غادي نشوف عندي كوم مثل. إذا غادي فين غادي نديرها؟ ماشي supériorité ماشي أكثر من ولا شي حاجة، ماشي infériorité ماشي أقل من، ولكن فاش كنقول كوم يعني مثل. égalité بحال كوم. لو موان الأقل فين غادي نديروها؟ infériorité الأقل في l'infériorité. inférieur يعني كيف ما قلنا inférieur يعني أقل من أو أصغر من.
لو موان غادي نديروها هنايا لو موان الأقل. بلوس كو أكثر من في لا سوبيريوريتي جاية من سوبيريور أكبر من. بلوس كو موان كو هي لانفيريوريتي لو موان الأقل موان كو أقل من موان كو موان كو يعني هنا كيجيني شي كلمة من بعد غادي نشوفوا هذا الشيء هذا كما قلنا بحال دابا لو او لا بيسيكليت est moins rapide que la voiture. فين وصلنا autant que بقدر هي جايه في الايغاليتي بحال يعني autant que بقدر. نشوفوا واش كتبنا كلشي عندنا اوسي كو يمكن لا ما كايناش عندنا اوسي كو يعني مشينا بالترتيب كاملين كتبناهم. دونك عندنا autant que غادي نديروها هنايا autant هنايا كاين فراغ عاد que autant que le plus في la supériorité le plus يعني الأكثر. je retiens ندوزو دابا نشوفو القاعدة غادي نقراوها ونشرحوها. pour exprimer la comparaison يعني لكي نعبر عن المقارنة je peux utiliser يمكن لنا نستعملو إما des comparatifs يعني العبارات اللي كتمكننا من المقارنة اللي هما هادو كيتسموا des comparatifs. aussi que يعني هادي l'égalité بحال دابا كنقولوا il est aussi intelligent بحال دابا احمد est aussi intelligent que امين. égalité يعني هو ذكي بحال امين. aussi que كوم حتى هادي égalité يعني مثل. عندنا plus que هادي لا supériorité يعني اكثر من. moins que infériorité أقل من. وكاينين لي سوبرلاتيف لو بلوس اي لو موان. شنو الفرق ما بين لي كومباراتيف و لي سوبرلاتيف غادي نشرحوه واحد شويه. دونك لي كومباراتيف يعني كنقارن واحد الحاجه مع واحد الحاجه كنقول هادي بالنسبه لهادي يعني هادي بالنسبه لهادي. باغ اكزومبل غادي نقول باغ اكزومبل غادي نعطي واحد المثال غادي نقول امينه يعني هذا فقط مثال. أمينة est plus belle que par exemple que صفاء يعني هذا فقط راه مثال que صفاء. أمينة est plus belle que صفاء يعني استعملنا plus كو هنايا هاد بلو ما كندقاش لان من بعد منها كاين ادجيكتيف ما كنقولوش بلوس بال بلو بال. امينه اي بلو بال كو صفاء. اذا هذا هادي هاد بلو كو سي ان كومباراتيف يعني قارنت امينه مع صفاء وقلت بان امينه اجمل من صفاء. ولكن الا قلت باغ اكزومبل يعني لا بلوس يعني امينه اي لا بلو بال لا بلو بيل دي في يعني قارنتها يعني هي الاجمل في كل شيء ماشي قارنت هذه مع هذه ولكن هي الاجمل في البنات كاملين. امينه اي لا بلو بيل نقدروا نقولوا لا بلو بيل او نديروا لا بلو بيل دي في. اذا هنايا هذا سي ان سوبرلاتيف يعني كنقول بان امينه هي الاجمل في كل شيء هي الاجمل في كل شيء. ولكن هنا قارنت امينه مع صفاء. هنا قارنت امينه مع البنات كاملين. امينه اي لا بلو بيل دي في. اذا هذا يعني باش نفرقوا ما بين لي كومباراتيف اللي هما aussi que comme plus que moins que et les superlatifs le plus et le moins. دابا غادي ندوزو للصفحه رقم 65. الصفحه رقم 65 هي تتمه ديال الغرامير. هاد الصفحه هذه كنديروها في الاسبوع الثاني من الوحده الثالثه. je m'entraîne اتدرب. la première question je complète par moins que, aussi que, comme et la plus. وزود اي
اذا هنايا فاش كنقول لا بلوس بوحدها غادي نقول لا، ولكن فاش غادي نجي نكتبها هنايا ما غاديش ننطقها هنايا. فاش غادي نقول لا بلو بيل ما غاديش نقول لا بلوس بيل. أزود يعني هاد أزود هما شلالات كاينين في قرابين من بني ملال، تقريبا 81 كيلومتر تقريبا يمكن على بني ملال. أزود اي لا بلو بيل كاسكاد دو ماروك، يعني أزود هو الشلال الأجمل في المغرب. دونك لا بلو بيل وما ننطقش الاس، غادي نقول لا بلو بيل كاسكاد دو ماروك. لا فيل عندي هنايا كالم، لا كومباني. لا فيل يعني هي غادي تكون كالم يعني هادئه، اقل هدوء، يعني المدينه غادي تكون اقل هدوء من الباديه بطبيعه الحال، اقل هدوء. دونك غادي نديرو موان كو دونك موان كالم كو لا كومباني. كنقارن هنا الباديه المدينه مع الباديه. لا فيل est moins calme que la campagne. المدينه اقل هدوءا من الباديه. l'air الهواء est عندنا important l'eau، يعني هنايا كنلاحظ بان الهواء والماء عندهم نفس الاهميه، important مهم. يعني هنايا الماء والهواء عندهم نفس الاهميه، ما يمكنليش نفضل واحد على الاخر لان الماء والهواء عندهم نفس الاهميه. دونك غادي ندير لير اي توسي، يعني هو ايضا مهم، اي توسي امبورطون كو لو، هو ايضا مهم بحال الماء. يعني هنايا عندنا ايغاليتي تساوي، هنا لا بلو بيل كاسكاد هنايا عندي سوبيريوريتي، هنا انفيريوريتي موان كالم، انفيريوريتي هنايا ايغاليتي. l'air est aussi important que l'eau، يعني الماء الهواء مهم، هو مهم مثل الماء، يعني مهم بحال الماء. ce champ est، يعني هذا الحقل هذا est عندي ان تابي ملتي كولور. اذا شنو اللي بقى ليا كوم ان تابي ملتي كولور، يعني هذا الحقل مثل واحد الزربيه اللي فيها الوان متعدده الالوان. يعني هاد شبهنا الحقل بواحد الزربيه اللي الالوان ديالها متعدده، ملتي كولور. دوزو لا كيسيون نيميرو 2. j'exprime la comparaison en utilisant les mots suivants، يعني اعبر عن المقارنه باستعمال الكلمات التاليه. عندي هنايا polluer، عندي لي فيل، وعندي لي كومباني. هنايا polluer ملوثه، لي فيل المدن، لي كومباني البوادي. اذا بوليي هنايا يمكن لي لان هنايا لي فيل فيمينان بلوريال ولي كومباني حتى هما فيمينان بلوريال. دونك يمكن لي نبدا بلي فيل اولا نبدا بلي كومباني اللي بغينا. غير هي ديك الاكسبرسيون ديال المقارنه غادي تختلف. الا بدينا بلي كومباني ماشي هي اللي بدينا بلي فيل، حنا غادي نشوفوا غادي نديروهم بجوج باش ديروا اللي بغيتو. مثلا الا بدينا بلي فيل غادي نديروا يعني الاقتراحين بجوج. الا بدينا بلي فيل شكون اللي اكثر تلوث، واش لي فيل ولا لي كومباني؟ لي فيل سون بلو بوليي، يعني لي فيل يعني اكثر تلوث من المدن، لان المدن من البوادي، لان المدن كيكون فيهم المعامل الى غير ذلك، السيارات، الدخان. دونك لي فيل سون بلو اكثر تلوث، سون بلو pollués sont plus pollués que les campagnes. أكثر تلوث من البوادي que les campagnes. نديرو الحالة الثانية إلا بدينا بلي كومباني، واخا ما غاديش قدنا ولكن نحاولوا نديروها هنايا يعني باش نفهمو مزيان. لي كومباني شنو في نظركم غادي نديرو؟ واش غادي نديرو سون بلو بوليي؟ نو، لي كومباني العكس، لي كومباني سون موان بوليي، يعني هما اقل تلوث، سون موان بوليي. هنا درنا بلو كو، هنا غادي نديرو موان كو، سون موان بوليي، اقل تلوث.
يعني فاش بدينا من هذه تعكسات، ما بقاتش بلو كو ولكن ولات موان كو، اقل تلوث. sont moins pollués que les villes. القرى أو البوادي هي أقل تلوث من المدن. إذا ممكن نديرو هذه أو لا هذه نفس الشيء، بجوجهم صحاحين. ندوزو دابا بي لي زوتر زيليمون، العناصر الأخرى. وعندي أو الماء امبورطونت مهمة. هنا ما يمكنليش نبدا بلي زوتر زيليمون، لان ما يمكنليش ندير لي زوتر زيليمون سون بلو امبورطونت ولا موان امبورطونت، لان عندي هنايا امبورطونت او. اذا ضروري خصني نبدا بلو. اذا هنايا على حسب الا كانت هذيك العناصر الاخرى اللي كنهضر عليها حتى هي مهمه بحال ما كتكون عندي ايغاليتي، غادي ندير لو اي aussi importante que les autres éléments. est aussi، هنا درنا هذه وهذه، هنا درنا est aussi importante الا كانوا عندهم نفس الاهميه، يعني بحال هنايا عندنا الماء مع الهواء، يعني الا كان عندهم نفس الاهميه غادي نديرو est aussi importante. غادي نعطيكم انا الاختيارات بجوجهم وانتم غادي تختاروا اللي بغيتو. est aussi importante que les autres éléments، يعني الا كانت عندهم نفس الاهميه que les autres que les autres éléments. هنايا غادي نحيد هاد لاكسون هادي اللي عندي هنايا que les autres انا كنت غادي نكتب élément que les autres éléments، يعني الماء عنده نفس الأهمية، هو مهم بحال العناصر الأخرى. دابا الآن إلا كانت الماء عنده أهمية أكثر من العناصر الأخرى شنو غادي ندير؟ très bien plus que. donc l'eau est plus importante que. إذا هنا درنا aussi que، هنا درنا plus que، بجوجهم صحاحين على حسب. هنا راه عندي a plus importante que les autres éléments، يعني على حسب الأهمية ديال دوك العناصر، واش بحالهم بحال الماء كندير aussi que، إلا كانت الماء أهم منهم كندير l'eau est plus importante que les autres éléments. أو عندي عاوتاني حالة ثالثة أنني ندير l'eau est la plus importante des autres éléments. نكتفيو غير بهادو بجوج بارك علينا. ندوزو دابا للسي لا تورتو، وعندنا لو ليفر وعندنا رابيد. عندنا لا تورتو السلحفاة، لو ليفر هو داك الأرنب البري، وعندنا رابيد. دونك هنا عندي جوج الحالات، اما نبدا بلو ليفر اولا نبدا بلا تورتو. باغ اكزومبل الا بدينا بلو ليفر الارنب البري هو غادي يكون اسرع من لا تورتو، دونك لو ليفر غادي نستعمل بلوس كو لو ليفر اي بلو رابيد. ما غاديش ننطق هنا فاش غادي نكتب هنا بلو، ما غاديش ننطقها بلو رابيد لان من بعد منها هاد رابيد ما غاديش ننطق ليا بلوس. plus rapide que la tortue. عندي عاوتاني حالة أخرى أنني ممكن نبدا بلا تورتو. إلا بدينا بلا تورتو شنو غادي نقولو؟ ما غاديش نقولو plus rapide لأن لا تورتو هي أقل سرعة، دونك لا تورتو est moins rapide، أقل سرعة est moins rapide que le lièvre. le lièvre قلنا هو الأرنب البري que le lièvre. point. دابا غادي ندوزو للدي نفس الشيء. عندنا ce lac une gigantesque baignoire. donc غادي نبدا ce lac. ce lac est comme une le lac هو البحيرة. جيغونتسك يعني بانوار، نبداو بعدا بانوار يعني بحال واحد الحوض، حوض جيغونتسك هائل او ضخم. دونك غادي نقولوا سو لاك
ce lac يعني هاد البحيرة ce lac est comme une gigantesque baignoire est comme une gigantesque baignoire baignoire يعني حوض بحال واحد الحوض ضخم أو هائل baignoire. هنا عندنا égalité هنا عندنا égalité وفي هذه نسيت ما قلت لكمش هنايا عندنا supériorité plus que supériorité moins que infériorité هنايا عندي égalité تساوي ce lac est comme une gigantesque baignoire. H E عندنا haute cette montagne celle que nous avons escaladée. هنايا ضروري انني نبدا بسات مونطاني ما يمكنليش نبدا بسيل كو نو افون اسكالادي هذيك اللي كنا تسلقناها ما يمكنليش نبدا بها هنايا في الاول نقول هذيك اللي كنا تسلقناها سات مونطاني يعني كنقول هذا الجبل هذا اي عندنا اوت اذا ممكن نقول هنايا بلو اوت او لا موان اوت يعني الا كانت على حساب واش هاد لا مونطاني هادي يعني اكثر علو غادي ندير بلو اوت الا كانت اقل علو غادي ندير موان اوت اللي بغيتو ديروا اما ديروا بلو اوت او لا موان اوت بلو اوت كو يعني هي غادي نديرو اكثر علو من هذيك اللي يعني كنهضروا على شي جبل اخر يعني هذا الجبل هذا هو اكثر من علو من هذاك اللي كنا تسلقنا اوت كو سال لان الجبل في العربيه مذكر في المؤنث كيولي في الفرنسي كيولي مؤنث كو سال كو نو افون نكمل هنا اسكالادي اللي تسلقناه ندوزو دابا جو ميفالو يعني اقوم نفسي. لا بروميير كيسيون جيكسبريم لا كومباريزون اعبر عن المقارنه. عندي هنايا بلاج شاطئ اون ديشارج هي مطرح ديال النفايات وعندي سال يعني متسخه. اذا غادي نقولوا باغ اكزومبل سيت بلاج غادي نقولوا بحال دابا هي متسخه بحال واحد المطرح ديال النفايات. اذا غادي نقول سيت بلاج اي سال كوم اون ديشارج اولا غادي نقول سيت بلاج اي توسي سال كون ديشارج يعني هي متسخه بحال اون ديشارج بحال اللي بغينا نديرو. دونك سيت بلاج اي سال يعني هي مسخه كوم بحال اون ديشارج بحال واحد المطرح ديال النفايات. او نديرو سيت بلاج اي توسي سال كون ديشارج. سيت بلاج اي توسي سال كوم ماشي كوم اي توسي سال كون ديشارج اولا نديرو هادي كوم اون ديشارج. عندنا دي دكتور عندنا لي زيكولوجيست هما الايكولوجيين اللي كيهتموا بالطبيعه والبيئه الى غير ذلك. صواني لا ناتور يعني كيعالجوا الطبيعه. اذا غادي ندير لي زيكولوجيست الايكولوجيون. غادي نحاولوا نقدوها هنايا لان هنايا كتبان لي هاد البلاصه هذه ما نعرف واش تقدنا ولا لا. المهم غادي نشوف الا ما قداتنيش غادي نكمل في شي ورقه ولا شي حاجه. لي زيكولوجيست كي سواني لا ناتور يعني الايكولوجيون اللي كيعالجوا الطبيعه كي لا ما قداش كي سواني ما قداش هنا لان صافي بقات لي غير واحد الكلمه هنايا ونكملوها. غادي نعاودوها هنايا الجمله لي زيكولوجيست
qui soigne la nature les écologistes qui soignent la nature sont comme des docteurs. هما بحال الدكاترة sont comme des docteurs. بحال الأطباء، يعني هما بحال الأطباء. les écologistes qui soignent la nature sont comme des docteurs. يعني هادوك الإيكولوجيين اللي كيعالجوا الطبيعة يعني هما بحال الدكاترة أو بحال الأطباء. سي les sacs en plastique، الأكياس البلاستيكية نفاست مضرة، لي ديشي نفايات. هنايا ممكن ندير les sacs en plastique sont aussi néfastes que les déchets، يعني هما مضرة بحال النفايات. اولا نديرو بلو نيفاست كو لي ديشي اللي بغيتو. لي ساك اون بلاستيك يعني الاكياس البلاستيكيه، حتى هنا ما عرفت واش تقدني ولا ما تقدنيش، نولي عاوتاني نعاود في ورقه اخرى. لي ساك اون بلاستيك محاش يمكن ما تقدنيش. لي ساك اون بلاستيك سون توسي نيفاست كو لي ديشي، ما غاديش تقدنا هنايا، نعاودوها عاوتاني هنايا. دونك لي ساك اون بلاستيك يعني الاكياس البلاستيكيه sont aussi néfastes يعني مضرة que les déchets، مضرة مثل النفايات. أو إلا بغيتو ديرو sont plus néfastes que les déchets اللي بغيتو. يعني هنايا درنا ايغاليتي، الا بغينا نديرو سوبيريوريتي نديرو في بلاصه اوسي غادي ندير بلو، يعني اما ندير اوسي او ندير بلو نيفاست كو لي ديشي، يعني اكثر ضررا من النفايات. او يعني قد لي ساكون بلاستيك هي مضره كنفايات. ندوزو للدي. عندنا لو مويان دو ترونسبور، وسيله النقل، بوليون ملوث، لا بيسيكليت الدراجة. donc la bicyclette est le moyen de transport le moins polluant، يعني الدراجة هي وسيلة النقل الأقل ملوثة. donc la bicyclette نكتبوها هنا أولا نكتبوها في ورقة أولا نجربو، غادي نحاول. donc la bicyclette et le moyen de حتى ما قدرتنيش غادي نكمل هنايا. et le moyen de transport le moins polluant. le moins polluant يعني الأقل تلوث، يعني هي اقل وسائل النقل اللي كتلوث، يعني ماشي بحال السياره ولا هذا، يعني هي يعني ما كتلوثش بزاف، ماشي بحال وسائل النقل الاخرين. بوين. donc la bicyclette est le moyen de transport le moins polluant. نشوفوا la question numéro 2. j'écris une phrase pour exprimer la comparaison en utilisant كوم. غادي نكتب جمله فيها نعبر على المقارنه باستعمال كوم. donc غادي نقول par exemple il est rapide، يعني هو سريع، comme
par exemple comme une gazelle. comme une gazelle يعني سريع بحال واحد الغزالة. comme une gazelle. دابا le moins الأقل يمكن نقولو par exemple la forêt. La forêt est l'endroit le moins pollué. يعني الغابة هي المكان الأقل تلوث. La forêt est l'endroit يعني هادوك فقط كيبقاو أمثلة للاستئناس. est l'endroit le moins pollué. الأقل تلوث. le moins pollué. الآن عندنا aussi que يعني هنايا عندنا égalité يعني بحال comme حتى هي égalité le moins infériorité. donc aussi par exemple غادي نقول أمين et aussi intelligent يعني هو ذكي et aussi intelligent. que أمين est aussi intelligent que رضا يعني هو ذكي بحال رضا. أمين est aussi intelligent que رضا. هكذا كنكونوا سالينا الصفحتين ديالنا رقم 64 و 65. إلى حصة مقبلة إن شاء الله. شكرا جزيلا على المتابعة. إذا كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة ما تنسوش تشتركوا فيها، تبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم ومع الناس اللي كتعرفوا. شكرا جزيلا على المتابعة وإلى اللقاء.